قلت انزل اخطف لي يومين حلوين كده في موسكو بدل ما انا قاعد زهقان. نزلت من البيت الساعه 12 والقطر كان ميعاده الساعه 2. بما ان البيت مش بعيد قوي من المحطه فقلت اخد المترو واحده واحده كده واتمشى مع نفسي. مفيش نص ساعه بالظبط وكنت وصلت المحطه. فضلت منتظر في المحطه حوالي ساعه وبعد كده طلعنا على الرصيف عشان القطر كان خلاص بدا يوصل. اما بقى القطر يا جماعه فده حوار تاني لوحده خالص. القطر النوم الشعبي مش الدرجه الاولى ولا الثانيه عكس ما انا بركب على طول. اللي خلاني المره دي اركب القطر الشعبي والدرجه دي اني كنت بصور فلوج لقناه اليوتيوب وهنزله ان شاء الله بكره، فلازم تشوفوه عشان تشوفوا التفاصيل وتعرفوا كل حاجه حصلت من جوه القطر. المهم نمت فوق، ما عرفتش ان النهار طلع الا لما فتحت الشباك كده بالعافيه لقيت فيه نور. المهم نزلت فطرت بقى وقلت استمتع شويه بالمناظر الطبيعيه. كنا خلاص قربنا ندخل موسكو. وصلنا موسكو الساعه 10 الصبح، يعني خدنا حوالي 8 ساعات في الطريق. مسافه 700 كيلو ما بين موسكو وسان بطرسبرج، وسعر القطر ده كان حوالي 10 دولار. اتصاحبت على اتنين في القطر وبعد كده نزلنا اتمشينا مع بعض في موسكو. الروس يا جماعه وديدين وعشرين جدا. المهم هنزل فيديو بعد ده من موسكو بقى، فما تفوتوش وما تفوتوش الفلوج اللي هنزله على اليوتيوب برضو عشان تشوفوا كل حاجه من جوه القطر وكل التفاصيل. يلا مساءكم زي العسل.